كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم وصيام مقبول. رمضان بيفكرنا بالتراث وبالتاريخ، وعلى فكرة تراثنا في جانب مهم عايز أكلمكم عنه: الإسهامات الإسلامية في العلم والمعرفة. ده علماء المسلمين نظموا المعرفة اللي سبقتهم وترجموها للعربية وزادوا عليها كتير كتير، وبنوا أساس العلم الحديث اللي تفوقت فيه أوروبا وأمريكا النهاردة. تعالوا معايا في رحلة مع علماء الإسلام. النهاردة عايزين نتكلم عن شخصية من كبار الشخصيات اللي أسهموا في علوم الطب، وهو ابن مندوية. الموسوعات ما قالتلناش امتى مات وامتى عاش، اننا بنعرف تقريبا انه توفي في اواخر القرن التاسع الميلادي او في اوائل القرن العاشر، يعني في هذه الفترة اذن من حوالي 1000 سنة. هو كان شاعر وصيدلي وطبيب، وسافر بغداد واصبح من اهم الاطباء في البيمارستان العضدي، واشتهر بالكرم وبحبه للمعرفة، وحتى في الآخر أوقف ضياع لبيمارستان العضدي، وكان الوقف بتاعه من أهم الموارد بتاع المستشفى المهمة دي. ابن مندوية اهتم بالمعارف الصحية بصورة عامة، ووضح الظروف الصحية الملائمة للجسم السليم في المناخ المختلف، وأطعمة وأشربة مختلفة، وإزاي دي كلها ممكن تأثر في الصحة العامة للإنسان، وحط كل ده في كتاب سماه تدبير الجسد. ابن مندوية الحقيقة مشي في نفس الاتجاه اللي مشي فيه عدد كبير من الأطباء العرب والمسلمين في كتاباتهم، فكان يبدأ بتعريف المرض ثم يذكر أعراضه وبعدين طرق العلاج. وهذا الأسلوب على فكرة ما زال متبع لغاية دلوقتي في تأليف الكتب الطبية، إنما هم كانوا أصحاب الفضل في رسم مثل هذا المنهج. ومن الكتب المشهورة للمندوية كتاب يسمى الكافي في الطب، وساعات بيعرف باسم القانون الصغير، باعتبار ان ابن سينا هو اللي كتب القانون الكبير، انما ساعات له كمان كتاب المغيث في الطب والمختصر في علم الطب. فزي ما انتم شايفين هو كان عايز يساعد الناس اللي بتمارس مهنة الطب ان يبقى تحت ايديها المراجع اللي تساعدهم. ووصف تركيب الأدوية والعطور، وله في هذا كتاب اسمه أصول الطب والمركبات العطرية. واهتم بتأثير المشروبات والأعشاب على الحالة الصحية وفي استخداماتها الطبية للإنسان، وكتب عن التمر الهندي والكافور وغير كده من الأمور النافع والضار منها. اهتم كذلك بطب العيون، ووصف تركيب العين وتشريحها، وله رسائل في هذا، وشرح طبقات العين. إنما أيضا له رسالة مهمة جدا في طب الأطفال، وكتب رسالة عن أوجاع الأطفال. الحقيقة الواحد لما يقرأ تاريخ إنجازات هذا العالم مش بس أسرى حياته ووهبها للعمل المفيد والنافع، إنما أيضا وهب ماله ليصبح صدقة جارية على البيمارستان أو المستشفى بتاع ذلك الوقت، وكان مثلا للعلم والخلق. وكذلك نفرح بعلماء المسلمين.